اول حاجة كديرها قبل ما تشري واحد البقعه، كنطلبوا واحد الحاجة سميتها la note de renseignement. فين كتلقاها؟ تشريها من الوكالة الحضريه، من ال site ديال الوكالة الحضريه. شنو هي هاد la note de renseignement؟ هاد مذكره المعلومات، بحال اللي تنقول لك واحد les analyses. انا مريض، كنمشي ندير les analyses، mais انت ما تقدرش تقراهم، ما عندكش المؤهلات، تمشي عند الطبيب مختص ولا يقرا لك الحالة ديالك. نفس الشيء بالنسبة ل l'architecte. هذيك البقعة ها هي، واني ما عارفش شنو فيها، واش deux façades، واش une seule façade. et surtout ردوا البال هاد le point. عرفتي فاش كيكون السي محمد، كتكون انت برا على المغرب وكيقولوا لك على اساس راه طاحوا على ثمن، كما قلنا قبيلة هوس، ما كتزرب، انت كتغلب عليك العاطفه، بغيتي تشري باش ما تزقلش. ال FOMO، fear of missing out، ياك؟ كتخاف تزقل داك ال terrain، راه الثمن طايح بواحد 40 مليون ولا 50، حيت تنقولوا دائما الربح من الشراء كيطيح في هذا الاشكال هذا. هذا باعوا له على اساس un immeuble ديال R+3. الاولى هو على اساس راه باعوا له deux façades. جا عندي انا مثلا باش نبداو، قال لي راه سي المهندس بغيت نبدا هذه البقيعه، شوف لي هذه البقيعة داروا فيها، راه بغيت نبدا la conception، ال projet، بدا لي الرخصة ديالي وهذا. قلت له مرحبا. جلسنا، heureusement بدينا كنفيريفيو، غنلقى فيها une seule façade، غنلقى فيها R+2، c'est R+3، وديك la superficie خلاص هي هذيك، بحال بحال نفس المساحه، حيت المساحة راه شافها في شهادة الملكيه. mais شهادة الملكية ما كتعطيكش deux façades ولا لا، خصك تطلب واحد plan cadastral و calcul، وخصك تمشي تفيريفي في البلاصة واش كاين ولا ما كاينش.